وقد تكرر هذا الحديث مرارا: من عرف نفسه فقد عرف الربا، من عرف نفسه فقد عرف ربه. إذا أردت أن تعرف الله أيها الإنسان فاعرف نفسك. ماذا لم يعطيك الله؟ على سبيل المثال، الدماغ هو عقلنا، لا يعرف الكثير من الناس ما هي الكنوز التي تكمن داخل هذا الدماغ. أجرى العلماء اليوم أبحاثا قيمة على جهازنا العصبي. لنبدأ الآن بفهم ماهية الجهاز العصبي. على سبيل المثال، بما أنه مقطوع هنا فنحن نعرفه فورا، نشعر فورا بالبرودة أو الحرارة، ولو لم يكن لدينا هذا الإحساس فقد نحترق دون أن ندري. يا له من نظام عظيم خلقه الله تعالى. في جسد كل إنسان يوجد في الجهاز العصبي وحده 28 مليار خلية عصبية. الله أكبر، 28 مليارا. لسنا نتحدث عن ملايين أو حتى عشرات الملايين، بل عن مليارات. لقد أثبت العلماء اليوم وأكدت العلوم الطبية أن في دماغك وحده 28 مليار خلية عصبية، وهذه الخلايا متصلة ببعضها البعض ولها شبكة مترابطة مذهلة. كيف ترتبط هذه الخلايا معا؟ عندما تشاهد وتسمع ذلك ستندهش حقا. هذه الخلايا العصبية التي تشكل الألياف العصبية، كيف يكون هذا الترابط والشبكة بينها؟ كيف تتصل ببعضها البعض؟ إذا نظرت فقط إلى المسافة بينها ستصاب بالدهشة. يعني هناك 28 مليار خلية عصبية داخل دماغك، وإذا سمعت عن المسافة التي تربط بينها وكيفية اتصالها ببعضها البعض ستندهش حقا. إذا قمنا بحساب المسافة بينها فستصل إلى 100,000 ميل، أي أن الشبكة التي وضعها الله تعالى في دماغك تفوق حتى جميع خطوط الهاتف الموجودة في العالم. أخبرني الآن، هل يمكن أن يكون هذا الإنسان قد تكون من تلقاء نفسه؟ هل يمكن أن يحدث هذا نتيجة انفجار؟ يا له من نظام عجيب وغريب. وعندما نرى هذا النظام تخرج من ألسنتنا تلقائيا كلمة سبحان الله. عندما لا يكون هناك معرفة ولا يفكر الإنسان فلن يفهم شيئا من عظمة الله وجلاله. فهناك 28 مليار عصبون والمسافة بينها تبلغ 100,000 ميل. لكن انظروا الآن، في كل عصبون يحدث شيء ما أو يقع حدث ما لأنه يتفاعل أو يحدث حادث آخر. إذا حدث أي تغيير في عصبون واحد فإنه يحدث في أقل من 20 ميلي ثانية، أي ليس حتى 20 ثانية، ودقيقة واحدة أمر كبير جدا، بل أقل من 20 ميلي ثانية. وفي نفس هذه اللحظة إذا رأى عصبون واحد شيئا فإن ملايين العصبونات الأخرى تخبره بذلك. الله أكبر. الآن انظروا كم هو عجيب هذا النظام الموجود داخل دماغكم وقوته، لدرجة أنه حتى اليوم لم يصنع أي كمبيوتر في العالم يمكنه أن ينافس دماغنا. كم هي القوة الموجودة داخل دماغكم؟ هذه المعلومات التي تبلغ 30 مليار بت، أي بالملايين. يستطيع دماغك أن يستوعب 30 مليار بت من المعلومات في ثانية واحدة. الله أكبر. لهذا السبب قال النبي صلى الله عليه وسلم: التفكر ساعة خير من عبادة 70 سنة. لا يستطيع أي جهاز كمبيوتر في العالم مهما أنفقت مليار دولار أن يصنع جهاز كمبيوتر يشبه العقل الذي أعطاك إياه الله. ولكن احذروا من هذا الرجل واحذروا منا لئلا نستغله. هناك العديد من القوى المخفية في داخله، لدرجة أن العلماء يقولون أن الإنسان يستخدم أقل من 1% من عقله. نحن نستخدم بطوننا أكثر حتى تبرز بطوننا ونصاب بالسكري والكوليسترول، أو نستخدم ألسنتنا أكثر فتحدث المشاجرات والفتن والانقسامات.